السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا سنة تانية؟ النهاردة بإذن الله احنا هنكمل الجزء الثاني لأول درس في التاريخ وهو الدولة الأموية. في الجزء ده احنا هنكمل طبعا كلامنا عن أهم وأشهر خلفاء الدولة الأموية، والنهاردة بإذن الله هنتكلم عن الخليفة عبد الملك ابن مروان. أهم نقطة أنت المفروض تعرفها في الخليفة أو في حكم خليفة عبد الملك ابن مروان إنه هو بيعتبروه المؤسس الثاني للدولة الأموية. إزاي؟ طبعا احنا عارفين إن المؤسس الأول أو المؤسس الحقيقي للدولة الأموية هو معاوية ابن أبي سفيان، ولكن إيه حكاية إن عبد الملك ابن مروان بيطلق عليه إن هو المؤسس الثاني للدولة الأموية؟ ليه؟ هو حصل إيه؟ طبعا كان في فتن كتير موجودة في الدولة الأموية بعد توالي الخلفاء من بعد الخليفة معاوية ابن أبي سفيان، وللأسف الدولة الأموية كانت في انحدار وكل أرجاء الدولة الإسلامية كانت في تخبط. وبما أن الفتن كانت كتيرة جدا في الدولة الإسلامية وما كانتش الأمور على ما يرام، فعند تولي الخليفة عبد الملك ابن مروان الحكم هو قضى على كل الفتن الموجودة وكمان أعاد الاستقرار الدولة الإسلامية، وعلشان كده بيعتبر هو اللي أحيا الدولة الأموية من جديد، وعلشان كده كمان بيعتبروه المؤرخون المؤسس الثاني للدولة الأموية. وممكن يسألك مثلا بما تفسر يعتبر عبد الملك بن مروان المؤسس الثاني للدولة الأموية؟ هنا طبعا إجابتنا لأنه قضى على الفتن وأعاد الاستقرار للدولة الإسلامية. بالنسبة لمدة خلافة الخليفة عبد الملك ابن مروان في الدولة الأموية، فهو تولى الخلافة في عام 65 هجرية، وفضل خليفة في الدولة الأموية لحد ما توفي في عام 86 هجرية. بالنسبة لترتيبه فهو بيعتبر خامس خلفاء الدولة الأموية، وإنما لو هنتكلم على أعمال الخليفة عبد الملك ابن مروان فإحنا لازم نبتديها بأنه هو قضى على الفتن وأعاد الاستقرار للدولة الإسلامية، وكمان ده أمر بتنقيط المصحف. يعني إيه تنقيط المصحف؟ يعني وضع النقاط على الحروف، لأن أصلا المصحف الشريف ما كانش أو على حروفه ما كانتش فيه أي نقاط، وبما أننا العرب فإحنا طبعا هيكون سهل جدا أن أنت تقرأ كل كلمات المصحف أو القرآن الكريم من غير أي نقاط، ولكن الموضوع كان صعب جدا على حديثي العهد في الإسلام، وعلشان كده هو أمر بتنقيط المصحف لوضع النقاط على الحروف حتى يسهل قراءته على حديثي العهد بالإسلام. وكمان عرب الدواوين، يعني حولها للغة العربية لأنها كانت طبعا بلغات تانية، وضرب العملة الإسلامية. نركز في النقطة دي، يعني إيه ضرب العملة الإسلامية؟ يعني كان في عملة مخصصة أو للدولة الإسلامية، وبعد أن كانت رومانية وفارسية، هي العملات الرومانية والفارسية هي اللي كانت معتادة أو هي اللي بيتم بيها البيع والشراء. وكمان أنشأ مسجد قبة الصخرة في بيت المقدس. يعني واصل حركة الفتوحات الإسلامية. لك هنا اختر إجابة الصحيحة. كان من السهل أو أصبح من السهل على حديثي العهد بالإسلام قراءة المصحف في عهد الخليفة معاوية ابن أبي سفيان، عبد الملك ابن مروان، الوليد ابن عبد الملك، عمر ابن عبد العزيز. برافو، عبد الملك ابن مروان. معانا اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة الغير صحيحة مع التصويب. حول الخليفة عبد الملك ابن مروان نظام المعاملات التجارية من المقايضة إلى استخدام العملات الإسلامية؟ لا طبعا، هو حولها من العملات أو من استخدام العملات الرومانية والفارسية إلى استخدام العملات الإسلامية. السؤال ده كان مطروح في امتحان من امتحانات آخر العام في أسيوط، وهو من هو عرب الدواوين وضرب العملة الإسلامية؟ طبعا هو الخليفة عبد الملك ابن مروان. سؤال هنا، أي من الأعمال التالية تمت في عهد خامس الخلفاء الأمويين؟ فهو هنا نركز في السؤال ده لأنه هو طبعا بيقصد بخامس الخلفاء الأمويين هو الخليفة عبد الملك ابن مروان. فهل أي من الأعمال التالية كانت في عهد الخليفة عبد الملك ابن مروان أو في خامس الخلفاء الأمويين؟ هل هو إدخال نظام الوراثة في الحكم، ولا بناء مسجد قبة الصخرة، ولا إنشاء نظم البريد، ولا نقل عاصمة الدولة الإسلامية؟ برافو، هو بناء مسجد قبة الصخرة اللي كان في عهد الخليفة عبد الملك ابن مروان.
والخليفة الثاني اللي بعد الخليفة عبد الملك ابن مروان هو ابنه اللي تولى الخلافة من بعده، ابنه الوليد ابن عبد الملك. وطبعا بيطلق على عصر الخليفة الوليد بن عبد الملك بالعصر الذهبي، وهو تولى الخلافة في عام 86 هجرية بعد وفاة أبيه عبد الملك على طول، حتى وفاته في عام 96 هجرية. احنا طبعا بنعتبره في الترتيب السادس خلفاء الدولة الأموية. وطب أكيد طبعا السؤال اللي بيشغل دماغك هو ليه سموا عصر الخليفة الوليد بن عبد الملك بالعصر الذهبي؟ أو هنا سؤالي بما تفسر سمي عصر الخليفة الوليد بن عبد الملك بالعصر الذهبي للدولة الأموية ليه؟ لأن ببساطة كده سنة تانية الوليد بن عبد الملك اهتم بالعمران، يعني بالتشييد والبناء. ليه؟ لأنه أول حاجة بنى المسجد الأموي بدمشق، هو اللي أسس المسجد الأموي بدمشق، وكمان أعاد بناء المسجد النبوي بالمدينة المنورة. من وسع الحرم المكي بمكة المكرمة، ومهد الطرق وحفر الآبار. زائد انه كمان اهتم بالفتوحات الاسلامية، حيث واصلت جيوش المسلمين الى بلاد الاندلس اللي هي اسبانيا حاليا غربا الى اقليم السند اللي هي كان طبعا دلوقتي هي باكستان اللي موجودة في الشرق. فكده هو طبعا وسع في الدولة الإسلامية بالفتوحات اللي هو عملها من الغرب إلى الشرق. زائد ان هو اهتم بالخدمات الاجتماعية للناس كرعاية المرضى والمعاقين والفقراء. بالنسبة لآخر خليفة احنا هنتكلم عنه في الدرس بتاعنا النهاردة في الدولة الأموية هو الخليفة عمر ابن عبد العزيز، اللي بيسموه طبعا او بيطلق عليه الخليفة الزاهد. ويعني ايه زاهد؟ يعني زاهد يعني كان فليكن مثلا كان بيشتري رداء ب1000 دينار قبل الخلافة، فلما اتته الخلافة كان بيشتري القميص الواحد ب10 دراهم. فهو دي صورة من صور الزهد اللي كانت في حياته بعد ان تولى الخلافة. وهو طبعا بيطلق عليه خامس الخلفاء الراشدين. احنا عارفين ان عصر الخلفاء الراشدين او عهدهم انتهى، ولكن هو بيطلق عليه خامس الخلفاء الراشدين. طب بالنسبة لأول حاجة تولي الخلافة، لأنه تولى الخلافة في 99 هجرية لنشره للدين الإسلامي، فكان مختلف عن الخلفاء اللي كانوا سابقين. ليه؟ لأنه نشر الإسلام في البلاد المفتوحة بالقدوة والموعظة الحسنة، واللي ترتب على ده أنه هو أدى إلى دخول الناس في دين الله أفواجا. فهنا ما النتيجة على نشر الإسلام في البلاد المفتوحة بالقدوة والموعظة الحسنة في عهد الخليفة عمر ابن عبد العزيز؟ ده أدى إلى دخول الناس في دين الله أفواجا. وطيب واحنا سؤالنا هنا بما تفسر أطلق على عمر ابن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين ليه؟ ده بسبب ما عرف عنه من العدل واستشارته للعلماء في أمور الدولة، يعني كان ماشي بمبدأ الشورى، وكمان أعماله التي قام بها لصالح الدولة الإسلامية. وده اللي أدى أو مما أدى إلى انتشار الرخاء والعدالة الاجتماعية، وعلشان كده هو كان مستحق بجدارة لقب خامس الخلفاء الراشدين. وزي ما معروف أو تعودنا احنا خلاص السنة تانية ان كل فترة تاريخية لازم في النهاية بتمر بحالة من الضعف علشان تنتهي وتبدأ فترة جديدة، وبالتالي فضعفت وسقطت الدولة الأموية. وعلشان نعرف الأسباب اللي أدت إلى ضعف وسقوط الدولة الأموية احنا هنبدأها بأول سبب، ان تولى من بعد الخليفة عمر ابن عبد العزيز 6 من الخلفاء ولكن كانوا ضعفاء، وكان آخر خليفة فيهم هو الخليفة مروان ابن محمد. تاني سبب من أسباب ضعف الدولة الأموية هو ضعف الأمراء والصراع ما بينهم، كان نتيجة تعيين 2 في ولاية العهد. زائد كمان الصراع بين القبائل العربية، حتى القبائل العربية في التوقيت ده كان ما بينهم صراع، وده للأسف كان على النفوذ والمناصب المهمة. زائد كمان كراهية الموالي للأمويين. مين الموالي دول؟ الموالي دول هم الذين دخلوا الإسلام من غير العرب من البلدان المختلفة، يعني كده زي الأجانب اللي دخلوا الإسلام ما كانوش أصلا من أصل عربي. طيب وهم كانوا بيكرهوا الموالي دول، كانوا بيكرهوا الأمويين ليه؟ لأنهم كانوا يرون أن الأمويين يفضلون العرب عليهم. زائد كمان سبب من أسباب ضعف وسقوط الدولة الأموية هو كثرة الفتن والثورات التي قام بها الشيعة
والخوارج. وآخر سبب من أسباب ضعف وسقوط الدولة الأموية، واللي يعتبر السبب أو الحاجة دي هي اللي أنهت الدولة الأموية نهائي، وهي إن في ظل ضعف الدولة الأموية كان في حاجة تانية بتظهر وبتنور، هي الدعوة العباسية اللي كان قائدها أبو مسلم الخراساني، اللي هو أصلا من الموالي اللي بيكرهوا الأمويين. وبالفعل تمكن العباسيون من هزيمة الأمويين في معركة كان اسمها الزاب. الكلام ده كان في سنة 132 هجرية، واللي أدت إلى ملاحقة آخر خلفاء الأمويين اللي هو مروان بن عبد ابن محمد وقتله في مصر. وتم مبايعة عبد الله ابن محمد ابن علي اللي هو اللقب بتاعه أبو العباس خليفة للمسلمين، ليعلن قيام الدولة العباسية وسقوط الدولة الأموية.